اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب. ان يوم غد السبت اول ايام عيد الفطر المبارك. عيد الفطر المبارك. بروح لي غير خل اتاكد. يلا شوف شوف وينه. اشو لا هلال ولا شيء، ماكو شيء واضح. اخوان، ان بعد غد اول ايام عيد الفطر المبارك، وان غد هو المتمم لشهر رمضان الكريم. ناتشونا نيتش. وصيام. ان يوم الاثنين، اليوم بعد اليوم اللي قال عليه الاخ، اول ايام عيد الفطر المبارك. وخر وخر، عوف الخبز الخبازه. الاربعاء هو عيد الفطر، وهاي الايام كلها متممه. ناتشونا نيتش، ناتشونا نيتش. ان غدا اول ايام عيد الفطر المبارك. عيد الفطر المبارك. وخر وخر، خل اشوف. ان بعد غد اول ايام عيد الفطر المبارك. طبعا انتم تظلون غلط بغلط. لا، انتم غلط. والله انتم غلط والله. بغلط. لا، ناتشونا نيتش، ناتشونا نيتش. من عبرت ارتاحيت، من عبرت ارتاحيت، ارتاحيت. خاصة وحدة.